سي عزيز. صباح الخير. شحال هادي عاوتاني؟ ولدها شدو كريسي. كيفاش؟ فيه الدقيقة مسكين. شغل هذاك ميزا بي. ولكن حول الأجرة ديالها. واخا سي عزيز. صباح الخير سوريا. كي صبحتي؟ بعدا صباح عيان اختي. ويلي ما مشيتش تفكيرك بعيد، راه مع راجلي. عرفتي شنو نقول لك؟ كيخلينيش ننعس ولكن مغلي فيا. نسيت القاعده وماشي بالزرب كياخذ الوقت الكافي ديالو. وهاد الفرحه كلها كتخليني مهدوده. يكون بغيت تعرفي كيفاش. يلا سلام عليك. عزيز يلا كنت غندوز لك. اش غادا دوزي؟ علاش غدوزي؟ دابا انا اللي كنعيط لك. وي سي عزيز باردون، بغيت نقول السي العراقي. ها؟ السي العراقي مالو؟ كيتسناك. فين؟ في التليفون. اش كتسنى ما دوزي؟ صباح الخير السي العراقي، جبرتيني عاد دابا كندير الميزاجور ديال الفيلاج، غادي نوليو كنتجو 2500 بيصه في النهار. بس غادي نزيدو ب 28% في الانتاج. والاخر كليان توصل بالسلعه غير ب 15 يوم د الروطار عوض 45 يوم العاديه. ايوا اون كونكلوزيون. وان كونكلوزيون عماس كلشي على احسن ما يرام. غير بالنسبه للاتفاقيات الاجتماعيه اللي ما كنطبقوش، يعني يمكن يوقعوا لنا بعض الاحتجاجات. كيفاش؟ احتجاجات؟ غير انا فكرت قلت باش نتجنبوا المشاكل يعني نعطيو الخدامه اون بيتيت بريم. واش انت حمقيتي؟ المجهودات اللي تيقوموا بها عاديه. حمار. نعم سي. شوف يا عزيز، خاصك تفهم باللي المبيعات الا تزادت دابا راه تقدر تنزل حتى للافلاس، والمصنع ما تيشتغل الا بالنص في الطاقات ديالو، والشينوا دخلوا للبلاد وغادي يقحطوها بحال الجراد، وانت باغي تعطي دي بخين. واخا نعمس حاضر. هاد السنه ديالك انت غتنسيني في المهم، مازال مو غير ديك النصرانيه ديال تشيمينو جينز غتجي غدا. ابين ما عندك يا خينا، اجبد بين لها اللي حنا هما المخيرين، وهنا معاك نعينك مدير عام. شكرا نعمس ميرسي. احنا عامين. السلام عليكم السلام. الله يعاون. لاله الشريفه ال ديكو فوق فوالا. شكرا الله يعاون.
الزرع عندك غامله قديمه. انا ناخذ كاوكاو. انا الله يرحم الوالد زدني غير 2 دراهم راني بايع بالخساره. شنو؟ دابا انا كنبان لك زماكري عاد جيت من ليه ما كتخلص ضريبه ولا محزن وتقول لي انا تبيع بالخساره. ايوا شوف معايا انا جمع راسك ها. ايوا وعاد البارح هزيت واحد المراه في الطاكسي كتبكي مسكينه بقات فيا طلقها الراجل بجوج ديال الاولاد الصغار والمصيبه ما خداماش. تودي هادي كانت البارح عندي في العشيه مسكينه محتاجه تهليت فيها. سوريا وعلاش ما تكونش سهام ايمان ولا حنان مع العدد المطلقات في هذه البلاد خير موجود. كان الستاتيستيك يا صاحبي. تبارك الله على مسيو جو سيتو ديبلومي اون ايكونومي اللي كيبيع الكيلوطات. اجي وعلاش اللي ما تقولش هذوك العيالات كيقلبوا عليها؟ شوف انا كنقول لك دابا مع المدونه عاد غادي نزيرو. اسكت خليك الله ينتهي ما غيسكت اسكت. نيتش كيقول الاخر عاوتاني دابا اش جاب نيتش الكلام؟ نيتش ولا ماشي نيتش انا بعدا مبرح. دابا هاد القضيه ديال العيالات ولاو كيطلقوا نهار على خور. خوكم ولا بخير خاصهم غير شي شويه د الحلال. سعادتك انت بعدا خصك تكون عايق بيان. انت نسيتي راسك كدير لا سبور لا ريجيم لا والو سي نورمال. العيال تيبغيو الراجل يكون مكعب. عندك تقول داك القضيه ديال الدبلوم زعما راه والو. خاصك تكون انتيليجون بوغوس ستيل كلاس اي بوكو دارجون اي انكور ميو لو سافوار فير. ايش سافوار فير؟ انت دابا زعما غادي تطلعوا من القمر. صيط كون غير درت حتى انا فوتوغراف. اش جاب فوتوغراف دابا لهاد الشيء هذا؟ الزين كيقلب على الزين. بيان سور. بون سيادنا انا غادي تسمحوا لي خصني نمشي لانه عندي موعد خصني نعجب مادموزيل موريل الباترون ديالي عطيني كارت بلونش خصني ليكيدي لافير في نهار واحد. ماشي صراني انا هي اللي غادي تشوهني ولا انت. شوف انت احسن حاجه انت احسن ما تفهم والو عرفتي اش غدير خلص معاك هذاك الشيء. بون سالي. مساء الخير. شنو رايك في المدونه الجديده؟ انا في الحقيقه متفق مع هذه المدونه وفي الحقيقه العائلات ولاو عندهم يعني حقوق كثيره ونتمنى ان شاء الله مازال تكون عندهم حقوق بحالنا. شنو اسم المدونه؟ انا مدونه هذا راه مريض وهذا راه راسو هذا شنو بقات عنده قيمه في هذه البلاد هذه. شنو رايك في المدونه الجديده؟ ولا انا متفقه معاه في المدونه. الله سبحانه وتعالى كرم المراه ونبينا عليه الصلاه والسلام كرم المراه. شنو قال لك في هذه المدونه الجديده؟ المدونه عجيبه. راجلي راه ما فهم والو ولا رجع لدارو ولا بخير. بارك الله نشوف داك التخربيق هادو غادي يعمروا لك راسك بالخوال الخاوي. نسيت نقول لك غدا بغي نمشي للحمام. الحمام مزيان. شكون انا وليتي ساكنه في هذا الحمام زعما ما تعرفيش ديري بحالنا الساعه ساعه تعومي في الدار. عاكي Oui, non. Laraki ou pas Laraki? Non, moi c'est Aziz Elbedaoui, sous-directeur de M. Laraki. Désolé, il n'est pas là, il est parti en voyage. Bravo, ça commence fort chez Maroc Star. Moi c'est Jacqueline Morel. Enchanté, bienvenue au Maroc. Bienvenue au Maroc. Oui, bon, bah ça va, on va pas y passer la journée non plus, Bedaoui. Excusez-moi, est-ce que je peux vous aider? C'est bon, attends. صباح الخير السي العراقي. اش من نوع؟ واش غادي نقول لك عندها تقريبا العمر ديال الوالده.
لا والله ما كنزيد فيه بالله. اش عندك في كمارتها؟ نعم. اعتبرها غزاله والدرافات، وعرفتي علاش؟ حيت كتسوى 80,000 تجيب 80,000 بياسه، وسقه بحال هادي غادي تنقذني من الافلاس. انفلس. انا عبس فيها هو. رانا خديت شي معلومات عليها. اون فيمينيست دو بروميير وعضوه لا اف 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 هي جمعية الدفاع عن حقوق المرأة. شوف أنا ما مساليش وما عندي وقت ما نضيع مع وحدة قد يماك. Bédaoui, c'est extrêmement dangereux de conduire en téléphonant. Une seconde d'inattention, elle est dans le décor. Quant au gâteau, c'est très gentil. Mais je suis depuis 20 ans un régime hyperprotéiné. Arrêtez-vous, Bédaoui. Faites marche arrière immédiatement. Petite, viens là, viens petite. C'est pour te donner quelques douceurs. Oui, viens, viens. Oh. Où es-tu? اجي هذيك البروشه، اجي لهنا، اجي. هز عليك الحلوى. يلا زيدي. هذه الحلقه النصرانيه باغا تدور معاك. شوف هذه الحلوى ودرقي كمارتك، يلا. Efficace, Bédaoui. Elle est jolie, hein? Oui. Bon, on y va. Cette année, nous avons fabriqué une dizaine de marques internationales. Oh, nos ouvrières sont formées dans les meilleures conditions. Elles travaillent 6 jours sur 7, jusqu'à 88 heures par semaine. 88 heures? Oui, 88 heures. Enfin, 88 heures par roulement. Vous savez, les lois se durcissent. On ne peut plus faire ce qu'on veut, hein. Il était temps. Bonjour, je suis Jacqueline Morel. Madame Ristache. Madame Ramstache. C'est ça. Ramstache. Oui. Joli. Pose ici, bonjour. Stache. Stache. Oui. Ramstache. Stache. Stache. Madame Stache, oui. Madame Stache. Ah, bonjour. Satache. Saatache. خالك انت من بعد غنتفاهم انا وياك. Madame Saatache Koralik. C'est plus long. Très guttural. Et alors dites-moi, tous ces foulards. Non, on n'a pas d'islamistes au Maroc. Les médias exagèrent. C'est une question d'hygiène pour nous. Vous savez, même les Chinois commencent à porter des foulards. Ils n'arrêtent pas de nous copier. C'est vrai. Vous ne trouverez jamais un montage de cette qualité. Nous avons moins de 1% de pièces refusées par nos clients. 1 dirham 25 de main-d'œuvre, soit moins d'€1. C'est donné, mademoiselle. Bon, le délavage est exceptionnel, c'est vrai. Enfin, les points de piquage sont à reprendre. Dans l'ensemble, les prototypes sont corrects. Comment sont corrects, madame? Ici, personne ne vous fera ce prix-là. Je me ferai une opinion par moi-même, Bédaoui. Berada Company et International Steel proposent aussi des prix très attractifs. Ah, le thé à la menthe, formidable. Oui. Monsieur Laraqi vous demande au téléphone, monsieur Aziz. Ah, c'est monsieur Araki. Excusez-moi, mademoiselle. c'est Araki. Oui, c'est l'Araki. Mademoiselle Morel est là. Tout va bien. ايوا شي شويه قاصحه. ما سهلاش. ايوا جبد اللعب الكبير. الفستيله والطواجن. تاخذ عبره من الكرم المغربي. عزيز ما تنساش لو كليون ايغوا. Monsieur l'Araki vous salue. Il est désolé parce qu'il est parti en voyage d'affaires.
Pour le dîner, c'est moi qui vous invite. Mechoui, pastilla... Vous me prenez par les sentiments. Avec Madame Balaoui, bien sûr. شفتي اختي المراه في الخارج خدخدم في العروبيه كتبقى ديما زوينه ونقيه عجيبه. عرفتي سميتها مارغوريت بارادي. ربات هاد البنيه شوفي اختي باينه مهليه فيها. شفتي الفرق اللي بيننا وبينها؟ لا لا راه لا ليش طويله كصاحبتي راه غتخسر عنا النهار. الفرق اللي بيننا وبينها هو ملي كتبغي تحمل كتختار امتى وكيفاش وعلاش. كيفاش وعلاش وي الله يعفو علينا الله يعفو علينا وعليكم يا ربي الله يعفو على الجميع امين. ما يكبغوش ياك منصرني خصني نعشاها. ياك الباترون اللي كيخلص. فرنسيات رومانتيك. بول إليا. Je t'aime pour toutes les femmes que je n'ai pas connues. فيمينيست. ها؟ اللي صعب لنا هادشي كله هي خصني نديها للريستورون تكون حاضره معنا مدام. مدام؟ شوف السي حميد نهار تزوج لبس مراتك هاد الشراوط ديال الكلون. هادي اللي غتلبسي هادي اللي غتواتيك مستقبلي كله مبني على هاد الليله ما تنساش. حيدي على دوك الشراوط يلا. نعاود نوصيك ما تحشمينيش وعندك تاني تخلطوا لك الماس مع الفراش. شوف الا ما عرفتيش شي حاجه شوفي الناس اللي دايرين بيك في الريستورون قليهم ديري بحالهم كلشي غادي يدوز بخير وعلى خير. عقلتي فاش غتزوجنا وعدتيني تجيب لي الريستورون. ايوا انا وفيت بالوعد ديالي كنوتي مخوف صافا يلا جمعي راسك. اهلا مساء الخير. مرحبا. Très bon. Merci. C'est un vin de la province de Meknès. Un très bon vin marocain. D'ailleurs, Meknès est une très belle ville. D'ailleurs, mon épouse vient de là. Kness. Kness. C'est ça, Meknès. Sourire. Allez, santé. Santé, Soraya, à vous. C'est pas moi qui vous intimide, j'espère. Non, non, pas du tout. Regardez ce que je veux dire. Lâche-toi, c'est ce que vous dites en France. Allez, Soraya, parlez-moi un petit peu de vous maintenant. Je viens d'une région viticole. Mon père s'est occupé d'un vignoble qui appartenait à un couple de Français amoureux du Maroc. C'était un couple formidable, ouvert, attentionné. Après l'école, au lieu d'aller aider au champ, Madame Paradis demandait à mon père que je reste avec elle. Et là, elle me raconte la France, le Bordelais, les châteaux. Peu de temps après, mon père est mort. Madame et Monsieur Paradis ont quitté le Maroc. J'étais obligée de quitter l'école. Ma mère m'a mariée très jeune. Une bouche de moins à nourrir. Comme j'étais l'aînée de la famille, j'ai dû accepter mon destin. Moi, j'aurais aimé être médecin ou avocate
voyager, découvrir Paris, la Tour Eiffel, les théâtres. السمعة والكرامة ديالي أنا جففتي بهم الأرض وزيدها بالفحال والكذوب. أنا قلت لك خذي مثال بالناس اللي دايرين بك. ما قلتلكش قلديهم. شفتي النصرانية وتسرتي والكار والشراب كاس الشراب معلوم باك كان سكيري ديال الخلا ما يكتسابش عشا ليلة. وامك شنو كانت لصقاتك لي أنا بجوج ديال الفرنك. اجو هذيك مدام بارادي ما مدام بارادي ديالك اللي ناويه تربيك هذيك اللي جبتيها منين هذيك يا ويلي صاري نشوف حليت لك الفم وتسرتك خليتك تبروفيتي من لي زافونتاج ديال الخدمه ديالي. عمري في حياتي ما حسيت بالدل اللي كنحس بيه اليوم. انا في حياتي غادي نولي حنين. لا مزيان انا غادي نوريك شكون انا، واش انا راجل ولا لا. دابا غادا تعرفيني نعل. ماما مالك صوتك هكذا دايره؟ شتا تفيقي بابا خرج شحال هادي؟ سوريا ياك لاباس؟ ما كاين شي مشكل مع العائله مع دوزك؟ اجي علاش صاحبتي انا كنعاود لك كلشي وانتي نيتك غارقه؟ هي مع راجلك ياك ما تا هو بغا يمشي يطلق مع شي برهيشه اذا كتكرفس عليك حشمتي. نهار اللي غادي نحيدو هاد الحشمه ديالنا، نهار اللي غادي نزيدو واحد الخطوه كبيره. اجي علاش ما تلبيش طلاق؟ ايه قانون راه تبدل. شوفي سير عند شامه راه واحد الشوافه يلا جات جديده في سيد عبد الرحمن كطير مع الطيور. حتى انا راجلي داتو ليا واحد خيتي ولكن تحزمت ليه. قالوا لي طلقي منه مع هاد المدونه جديده ولكن لقيت راسي ما نقدرش نتفارق انا وياه. ومن داك الوقت مشيت نشوف شامه ومن ديك الساعه ما نقولش لك. جربي حظك مالك اش غتخسري؟ سيري عندها راه الباب ديالها خضر بحال الامل. نتمنى على الله تكون شي حاجه مستعجله. وي مسيو عزيز. وي مسيو عزيز منين كتكلمي معايا فرنساويه؟ دوبي توجور مسيو. انت سيدي انا شوفي نقول لك من اليوم اللي سمعتو تتكلم بالفرنساويه يعتبر نفسه مضروب، فهمتي؟ سي عزيز الانسه موري. ونايا مادمازيل موريل. وشنو كتسناي ما دوزي عليا؟ Bédaoui, je viens de voir le premier concurrent, il est pas à la hauteur. Alors il en reste plus qu'un, accrochez-vous Bédaoui. Et avec une femme pareille, vous faites partie de la race des vainqueurs. Allez, à bientôt Bédaoui.
الله يحفظ لينا. صباح الخير. صباح الخير. فطور موجود؟ واحد دقيقة. كوم دابيتيد. شوف غنقول لك واحد جوج كلمات. بالليل ما باقيش طيبي ماكله ثقيله. بارك عليهم دوك التخاتخ ديالك. كنحس الكرشي هاد النهار ماشي هاديك. والله ما تقول لك كديرها ليا بالعاني باش تمرضيني. عاوتاني يمكنش الانسان يدير لك شي ملاحظه بسيطه. كتمثل ليا لي درون الدار. صباح الخير. قالوا خدمتكم. تعرفوني شنو كنسوى. واش تتصطيتي ولا مالك؟ ولا حصلك مسخوطه دابا غتبدو كلنا مع الباب. ما عندي ما ندير اختي، الدريه مريضه ليا وغادي ينقصوا ليا من الخلطه. دابا عشيه ما تولي لاباس كاع ما نبقى نجيبها معايا. دابا عشيه مات واش تبا ولا مالك؟ انت اللي مالك؟ راه مع المدونه جديده مقاده من اش تخاف. بنادم مدونه راه دارت باش تحمي العيال
رجالاته ماشي من الباترون. حتى كاين شي باترونات صعب من الرجال ما كنتيش عارفاها. اش هذا؟ زوينة. كوكو كوكو. كي بقات شوية لاباس؟ الحمد لله. اوه زهرة. ايه مالك كيف لاباس؟ شو ارتاحي ارتاحي ارتاحي. ميرسي حليمة ميرسي. ديزولي. سي با غراف هادشي كيوقع ماشي مشكل ماشي مشكل. يديك سي عزيز رانا مازال عزبة والله العظيم. الاخر ما كتعرفش تسر بيه. اسمح لي يا سي عزيز انا باقي عزبة. واش انا حمق؟ اون سيمين دو ميز ا بي. حليمة عندك عن حليمة، اولا من ناحية القوام ما كاين حتى شي مشكل، وثانيا حليمة انا كنقدرك وكنحترمك وكان سي عزيز السي العراقي voudrait vous parler monsieur عزيز. انا ماشي هنا. سامحني ما فهمتش. انا ماشي هنا. vous n'êtes pas là. انت فهمتي. بيان مسيو عزيز غادي نبلغ انت ما كاينش هنا. انا ماشي هنا. اشنو وقع في هذاك المعمل؟ 10 مرات وانا تنعيط وهذيك خيتي اللي تتجاوبني تتقول لي ما كاينش. الغلط ماشي ديالها، انا اللي كنت كنفكر. فاش كتفكر فاش؟ كيفاش غادي ندير انايا نصنع 3000 بياسه في النهار؟ مع فنيانات بحال هادو كي غادي نديرو؟ التزيار والدمير والزيار ما هما الا بشر من اللحم ودم.
لا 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 لا، ما عندك مناش تخاف. غير انا السي محمد. المختار السي عزيز، سميتي المختار. قول لي يا سي محمد المختار، كي تكلمتي لي على واحد الراجل قلتي لي انسان مزيان، انسان طيب فقيه كيقدر يبطل السحور. انا؟ اييه والله انا عم سيدي من نهار زوج صغيره في بناتي وانا ديما خدام هنا، وهذه اول مره نعم سيدي كتهضر معايا. ميقن متيقن عم سيدي. خساره. ايه نعم سيدي خساره. هو غير واحد صاحبي مريض، يمكن شي واحد سحر ليه ولا شي حاجه وكيقلب على شي فقيه فهمتي. فهمت نعم سيدي. سمعت بواحد الفقيه ليه جيت كريان الشفاره سميتو الحبشي، كيقولوا والله اعلم كيجمد الماء. كريان الشفاره الحبشي. معليش يا شريفه، ما كاين مشكل، سي با كراف. ازوز مع راسك الاخ. توا ديال الانترنت وسير سير قلب على الريزو في شي كونت اخر. حنا هنا راه ما كنشدو الرباط عا بزز، بقالنا على الساتيليت والقمر. الشطابه والما تلقى على البحر. تتفاز يا معلم. كمان فلوس، ام بي سي، مانويل 6، دي في دي، ياك ما الحباش. شوف ما كاينلاش حشم، وزارة وبرجوازي وبزنازة الكبار كيجيو باش يشوفوه، واخا تكون مثقف الا هو كان مخ الطبع سي الحباشي يفكها. واش انت يقل الحباشي كاين هنا؟ ما تخافش ما تخافش. لا اله الا محمد رسول الله. كلمة الشافي الحباشي من الدار البيضاء حتى الجدة ما عمر شي قوة وقفت قدامها. بقيتي فيا انت اللي كنتأسف ليك. هذا راه مدفع السيما والحديد الرخام اللي ما كيتحطمش. هادشي راه لاصق لك في الجلد. وانا الحباشي اكبر سحار منذ قديم الزمان في الكون. تحدات ليا. اسمح لي واحد الفلوس. العيالات ديال اليوم صعاب بزاف، وهاد السحور اللي داروا ليك مدروس دراسة علمية مجاهدة، وانا واقف عاجز قدام هادشي. وفينا الشاب تسكفيو مالك ظريف، خايف 20 درهم ونخلي لخويا ب 10 دراهم.
بغيتي شي حاجه؟ الكوش مريض. ماشي. ميرسي سوريا. هاك عاوتاني. سوريا، خصك تدوري شويه بحالتك، تقدي شعرك، ها؟ سيري عند الكوافير. À chaque fois que je pense à elle, la plaie revit et ça fait mal. Tout à coup c'était le soleil, sans abri tout devient fatal. Oh mon Dieu comme elle était belle, en la voyant tout devenait pâle. Étoile filante dans mon sommeil, je trouvais dans mes nuits une rivale. Moi ya Jilali, dawi l'hal. Moi ya Jilali, dawi hali. ويا اللالي ويا اللالي يالي يالي ويا جلالي داوي حالي ويا اللالي ويا اللالي يالي يالي ويا جلالي داوي حالي ويا اللالي ويا اللالي يالي يالي ويا جلالي داوي الحال. لا جو نو فوا غيان سينالي. قلب عندك مزيان، طونسيون نورمال، الحراره ما طالعاش، ما كنشوف حتى شي حاجه غير عاديه. دابا تبدلت، غير كتوقف قدامي شي مرا كنبدا نتمتم، الكلام كيتحبس ليا في حلقي. ما وقعتلكش شي ديبرسيون؟ هاد الايام ما شتيش شي افلام عندهم علاقه مع الجنس؟ دكتور اش بغيتي تقول؟ انا زعما وليت هوموسيكسويل؟ لا لا لا، ما وصلناش حتى لهاد الدرجه هادي.
Non. Et je ne vois là qu'un symptôme psychosomatique en alternance suivi d'une altération schizophrénique délirante de la personnalité. واش ما تطرش بينا ممنوع الوقوف هنايا. راه ما ديك حتى حاجه ديال العيب. يلا تحرك من هنا. انت هنا مخلينا كنستناو في القهوه. تشوشنا عليك ياك لاباس؟ حنا خوت با عزيز، كاين شي مشكل تكلم، حنا هنا باش نعاونوك. ياك ما القلب الراس لا واه الريه، هادي ما تكون غير الكبده. لي زافير لا لا فرونسيز، واش حنا كنضحكوا اصاحبي؟ رويحه هادي. نسيبتي مريضه مادام بدات الدراري مشات تشوفها، انا غير سخنت الغدا. ماما جات وفرة، ماما جات وفرة، ماما جات وفرة. جات معاك الكويب، عرفتي غدا الصباح خصك تمشي تشري حوايج جداد ان بو على مود. اسمح لي يا عزيز، كنت كنشيط من فلوس التقضيه، كنخلي 10 دراهم من هنا و5 دراهم من هنا باش نتقضى للدار ونشري حويجات للدراري. ساعة ساعة كنشري ليا شي حاجة. سوريا ناسي دابا عندك علاش تحشمي.
سي عزيز صباح. صباح الخير. فتحي عزيزي. يلا زيدي. هاني شيا. اذا بغيتي السيده ديالك يكون عندها كونت بيرسونيل. انا بغيت نعمل لها حساب خاص بها تعمل فيه الاجره ديالها. مبروك لاله. شحال الصدير ديالك لاله؟ زعما مراتي كتخدم بزاف، كتعب وكتشقى بلا قياس، يعني داكشي كثير. مقابله وليداتي مقابله راجلي وداري، وكنطيب وكنشقى وكنجفف وكندي وليداتي للمدرسه. هي كتحضر معايا في لي ديني دافير ومي كليون كلهم الزبناء ديالي سون اكسيبسيون معجبين بها. ديزون 5000 درهم، لا موتي دو مون سالير، كتهضر ليا كافيه. هنا جبتوه باش هكذا البيبي يرتاح وانت ديري خدمتك وتبقاي مقابله. ها غزاله. نقدر نعسه مسكينه ياك. بسم الله عليك. بسم الله. زوينه سي عزيز. انا حبيبي. لا ارتاح مع راسك. لا سي عزيز. Mademoiselle Morel de Chimino Jeans, Paris. Allô, oui. Bonjour, mademoiselle Morel. Mais oui, formidable, c'est dans la poche. Alors tout le monde au boulot. À très vite. Merci. بركو مسعود انت جيتي بخيرك وبخير كلب. جات مباركه مسعود. نمبر 1 يا دي نمبر 1 0 برا. الطبيب البسيكياتر وزيد عليهم حتى السحاره. كيفاش بداك هادشي؟ نعرف جو سي با بلا ما نشعر بديت كنحن على الخدامات، ما بقيتش قادر نغوت عليهم. اكثر من هادشي بديت كندافع على حقوقهم. فرمشت عي لقيت راسي مطرود من الخدمه ومراتي ما في خبارهاش. حتى هي وقع لي معاها نفس الشيء. وليت انسان اخر، وليت كنشعر بالحريه اكثر، فرحان وسعيد. وسوريا وليت كنقرب لها اكثر، بديت كنشوف مرتي بنظره اخرى. البسيكياتر كيسميو هادشي سندروم دو لا مدونه. شوفي ان امي كان مصاحب مع نصرانيه فرنساويه، بدا كيجفف كيطيب كيعطيها المنطة في اخر الشهر، وهو فرحان وبخير بحالك. الفامي ديالو هنايا ساقوا الخبار، طلق البنت ورجع للبلاد. يمكن المدونة في صالح رجل بحالنا. خويا
خويا عزيز غادي نقول لك شي حاجه ولكن بيناتنا. داك صاحبي انا وقيلا انا خصني نخوي البلاد. عزيز انا والهيه بحال تماك سي دوطر بروبليم. وي مي انا اش غادي ندير انا بلا خدمه؟ ما تخممش، خصنا شي واحد اللي يخدم معايا. سا طون بيان، انت نمبر 1 ديالي. واه تبارك الله عليك لالا، مع هدات هاد البيساج طيح عليك من داكشي الكبير. برافو. انت مالك انت الراي ديالك خليه عندك. بحال هما دوك الشراوط ديالهم. انا غندير كروه على هذا المحل هذا ديال السلاق. السلاقط؟ لا اسمح لي انا ماشي معنى هذا الا قلت انا بانه شوف ما عندك شيء ما تقولوش، ما بقيناش نتحكموا في عيالاتنا ونختاروا لهم داكشي اللي بغاو. يلا سربي راسك. اش كيف من عز هذيك الفنيانه وانت الكابينه كلها قسم وكريستيلا. عاود لمخك اسيدي. نهار تحترمنا وتخلصنا في السواع الزايدين ديالنا، ونهار تعاملنا كبشر ماشي كيسرق الزيت، ونهار ما تبقاش تمص دمنا باش تبني العمارات على ظهرنا، والنهار غادي يطبق فيه القانون معنا كيف هو بيبينا. الحقيقه والله الا بقات بلا ستي عزيز هو على الاقل كان حنين. ودابا غادي نديروا الاضراب. يلا والبنات يلا مرضي الوالدين. شوف جيتي في وقتك، مع دابا حتى انا مشغول. الا بغيتي تضرب معايا هذا البريكول مرحبا والف مرحبا. القضيه ساهله ما تعذب ما والو. لي بري هما هادو. الافلام راهما لها بالحق هذه مع لي زانسبيكتور. افلام اكس الا بغاهم شي حد حتى يقول لك قط اتفقنا صافي. ياك نعتمد عليك اخي العزيز ياك. الله يحفظك. شوف انا دابا عندي واحد الرونديفو واحد الهمزه اش غنقول لك مازال جديده نيو. يلا طلق راجلها عرفتي كي دايره واحد تفيفيحه عباد الله تاكلها بحوايجك ما نوصلكش. الله يحفظك اخويا الله يحفظك اخويا. شركة ماروك ستار في تقدم، وهذا التقدم قد يسمح لنا بالإدماج، ولكن أمامنا تحديات. العولمة، لا موندياليزاسيون، لا جلوباليزاسيون، الشينوا. ولهذا
خاصنا نعتمدوا على لو بيزنس بلان ولا لا سينيرجي غانيونت ديال الوين وين. وبفضلكم شركه ماروك ستار اللي كتعتمد على دي فوندامونتالمون سان غادي يمكن ليها تحقق ارباح بوزيتيف وورنينغز ايجابيه. اي حنا هنا دايرين الاضراب حتى ليمتى؟ ايوا حتى يعطيونا جميع طلباتنا، حقوقنا، كرامتنا والنمبر 1 ديالنا. كيفاش؟ ايه وانتم الصحفيين باش غادي تعاونونا في هذه الوقفه. بونجور مادموزيل. بونجور. ما كاينش توفيق هنا؟ للاسف ما كاينش. يمكن نتسنى هنا شويه. الا بقيت في الزنقه وشافوني ناس واقفه نسحب لهم غير. فهمت معلوم بيان سور بيان سور. إيه تفضل. ميرسي. هو ما كاينش دابا، مشى للابوراتوار يجيب شي سلعه. بون ولكن قال لي مشى يشوف مو في السبيطار. ايه اللابوراتوار ديال السبيطار. سمحي لي انا جديد عاد بديت الخدمه مازال ما فهمتي. داكا. ولد الناس ساده تما. كنتمنى يقدمني لعائلته ان شاء الله. ملي طلقت هو الراجل الوحيد اللي نقدر ندير فيه الثقه. عرفت رجال اخرين ولكن توفيق رومانتيك. السلام. وعليكم السلام. الباترون؟ لا ما كاينش شلح بالخطر. مياو مياو مياو. والله العظيم ما نطقت بشي كلمه ولا درت شي حاجه. فيكتيم. مياو مياو مياو. اول مره في حياتي كنلقى شي وحده كديها فيا وكدير معايا رونديفو. لي صحاب كتصور هادو غادي لك لي انت. شوف Maroc Star, bonjour. Halima à votre service. Allô, Maroc Star, bonjour. Halima à votre service. Bedaoui. Oh, pour le moment, il est absent. C'est la part de qui? Pour le moment, il est absent. De la part de qui? Ah, c'est Mademoiselle Morel. Oui, bien sûr, oui. Laraki au téléphone, le président. Pour l'instant, tout va très bien, mademoiselle. Absolument. Votre livraison partira demain comme prévu. Bedaoui? Ah bon? Écoutez, il sera là demain. Oui. Il vous appellera. Absolument. Aziz, number one. Aziz, number one. Aziz, number one. Aziz, number one. تبارك الله. يزاد. ايوا هذا هو الصراحه. فكرة خياطة ياك؟ لا هذه ماكينه كديري فيها خيزو كينزل شلاضه. ديري فيها خيزو ينزل شلاضه؟ والعجبات. ومنين جاوك هاد الفلوس كاملين؟ وردتي البركه في راسك اختي، والله ما في راسنا.
لا ما مات حد. والحمد لله. بهادي باش خلصت. بهادي باش خلصتي؟ ايه. اولي لا تقوليها، هذيك راه غاميكا. هادي راه كارطة البنكة كلها فلوس، عطاها لي سيدي عزيز، ومن دابا شويه تولي عندي وحده في سميتي. ايوا مباركم سعود. نوضك كامله تحرقات. حن عليك حن علينا. ماما فاطمه خليني نعاونك. ليلى. لا بلاتي انا انا ديما راه فاش كنطلب سيدي ربي كيستجيب ليا ويصيفط ليا شي ملاك. كنقولها مع راسي، كنقول ما يمكنش شي واحد تكون عنده السميه العزيزه ويكونوا فعيلو خايبين. يا ربي الله ضحك عليا العفريتيات. دابا راه كتقولي هادي شرفتو وهرفتو تلفت كلشي، انا راه تلف كلشي لا طانطو هذاك عندي كيبقى صحيح. الله يرحم راجلي راه حتى هو كان سميتو عز هكا عرفتي ودي عليا ندوز نار. ايه شتي التصرفات ديالك هكا وعرف شويه راه قال لي خلي مرتك تنفس راه تحس براسها وتعيش حياه جديده. تبدل بنتها الله لا تبدل. ويلي يا البنات، واش هذاك عزيز راجل صغير؟ والله لا هو. استغفرت الله العلي العظيم. سي عزيز، واش عارف بلي مازال عندك الحق في 3 العيالات اخرين؟ انا الا قبلتي عليا عاد نطلق من داك نص الرويج اللي عندي، حتى من الدراري نخليهم ليه. واش قلتي؟ سيري كوني تفهمي. نتوما دابا راه بكم عاقيره. ما تديش عليهم، خليهم يقولوا اللي يبغاو، ماشي مهم. بونجور مدام بيضاوي ياك؟ نعم. انا السكرتيره ديالو حليمه. ياك لاباس وقعت له شي حاجه؟ لا ايه شحال هادي بحق دابا لا، حيت العيالات في المعمل عملنا على قبلو الاضراب. اضراب؟ لا ما تسخفيش. دابا صافي. واليوم داكشي علاش جيت لعندكم، جبت معايا هاد الصديقات الصحفيات بغاو يعملوا معاه استجواب، لان عرفتي علاش غادي يطلعوه رجل السنه بور فام دو ماروك. شنو رايك في الاضراب القانوني للعاملات ديال الغسطان؟ شنو رايك في وضعيه المراه في بلادنا وفي المدونه؟ فرجت عين وليت مطرود من الخدمه. ما قدرتش نحكي لك، انا بنفسي ما عرفتش شنو وقع ليا. ثلاثة 53 عام دازت على الزواج وباقي كنحبها. نهار الحد انا اللي كنجيبها من الحمام، كنهز ليها السطل والرزمه ونوجد ليها الويزات واتاي وحتى العشاء. حمدك يا ربي وشكرتك. سداتها.
قول لي يا سي، عمرنا عملنا بك شي حاجه؟ واش كتسالني شي فلوس؟ عمرني سرقتك؟ عمرني استلفت منك شي حاجه وما رديتهاش لك؟ وانا عمرك قلت لي على مراتك وشفتي شي شوفه ماشي هي هذيك؟ خصك تفهم اللي راك هونتي لينا حياتنا، راه ما بقينا عارفين ما نديرو. مرتي بغات الكارطه وحساب في البنك. انا راه مرتي بغات تمشي لباريس. انا راه مرتي قالت لي ما تبقاش تقيسني كاع حتى تبغي هي. عيالاتنا ما ولات فوق غير كلمه واحده، ديروا مثال سي عزيز. وجمال جارنا قال لي شنو درت لك السي عزيز، خلقتي لي مشاكل مع المراه. واللي واعره هي اللي تلاقيت مع صوفيا نمره 19، كانت مركبه ولدها في ظهرها وكتسعى به. حقيقة كانت كتغيب ساعة ساعة. الغلط ديالي يا سوريا. تعشى خلاص، راه غادي يبرد. ما عنديش هي، خليه حتى الغدا، ما كاين ما احسن من طاجين مسخن، خصوصا الا كان مطير بيديك. خصك تاكل عزيز، درت لك شحال من حاجه ما مزياناش، تكرفست عليك، ولا ما كليتيش ما غترجعش كيف كنتي. انا بغيتك غير ديها فيا وتشوف بيا وتحس بيا، ما كنتيش تشوفني، ما كنتش كنبان ليك، كنتي قبيح. كيصحب لي السحور هو الحل. انا مزوقه في الكل، كنبغيك، كنخاف عليك، اسمح لي. ولا بغيتي تطلقني؟ وهادي هادي ما كتشوفيش القهوة؟ حط حمارة بيسيل. بريدة Qu'est-ce
Qu'est-ce qui se passe ici? Stache? Qu'est-ce qui se passe? Ramstache, il y a un problème? Qu'est-ce qui se passe? On fait grève, mademoiselle Morel. La grève? Oui. Regardez. On a eu des problèmes, je reconnais. Mais les fondamentaux sont fondamentalement sains. Dans le cadre de notre synergie win-win, nous allons mettre en œuvre nos mécanismes de flexibilité. Et vous allez voir, mademoiselle Morel, vous serez livrée en temps et en heure. Je veux bien qu'au Maroc, on fasse des miracles. Il faut pas me prendre pour une imbécile, Laraki. Appelez-moi Bedaoui. J'ai 2 mots à lui dire. Justement, j'allais vous en parler. J'ai dû m'en séparer. Inefficacité destructrice. تكشتي موريل سي عزيز اشتي البوسات البيبي دور سي العراقي برا Mademoiselle, écoute, c'est Aziz. Il rit, jusqu'à les oreilles. Il est gentil. Je sais. Stache, surveillante. Il veut que Laraki lui présente des excuses. Oui, madame. C'est ça. Je suis venu te demander de reprendre officiellement ton travail. Elles disent qu'il n'y a qu'avec vous qu'elles veulent travailler. Que vous êtes le... Number one. C'est ça, number one. Qu'elles font du bon boulot. Pas du bon boulot, du très bon boulot. Yes. Il n'y a qu'avec vous que ça peut s'arranger. كاينة. تبارك الله عليك. كيف كتحس براسك؟ بحال شي واحد كان عايش في شي حلم. ما كتظنيش بان داك السحور ديالك هو يدير لي هذا الشيء. لا ما خصنا نسحور، الحمد لله رجعتي كيف كنتي. بغيتي تقول قبيح وقاصح ياك. عندك الحق تحضي راسك مني. دابا الا مشات تجبدني شي واحد غادي نكون صعب من كيف كنت. كيظهر لي هذاك السحور اللي عملتي في الطاجين سامارش واخا الانسان ما كياكلوش. Qu'est-ce que tu veux? Je suis un homme, وهاني كنداوى. Dites-moi, Bedaoui, quand vous aurez fini vos salam alek, vous vous remettez au taf? Parce que moi, faut que je parte avec mon amour. Ah bon? D'accord, mademoiselle Morel. Bonjour. Alors, hein, promis juré, rendez-vous à Paris. Paris by night, pour Noël. Je vous attends. Bye. عزيز نمبر وان. الله يسلمك. خواتي سير خدامات، شكرا على التضامن ديالكم معايا. بارك الله فيك. زينة زينة أرض بلادي زينة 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 أرض جدادي مرحبا بالضيف اللي جا زارنا وزارنا فرد بلادي مرحبا بالضيف اللي جا زارنا وزارنا فرد جدادي
casino.